بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله في حلقة اليوم سنتحدث عن مصيدة الأخطاء في بايثون. ما معنى مصيدة الأخطاء في بايثون؟ مصيدة الأخطاء هي عبارة عن أكواد بيكتبها المبرمج لتفادي الأخطاء أيا كان نوعها في لغة البرمجة بايثون. لكي نعرف مصيدة الأخطاء وكيف تكتب، هي بتتوقف على نوع الخطأ الذي يمكن توقعه أثناء تنفيذ البرنامج. وهناك أخطاء يمكن اكتشافها من خلال الكومبايلر وهي تسمى exceptions استثناءات، وهناك أخطاء لا يمكن اكتشافها من خلال الكومبايلر ولكن يكتشفها المبرمج بنفسه، ودي بنسميها أخطاء منطقية logic errors. نتعرض على مجموعة من الأمثلة لمجموعة الإكسبشنز هذه الأخطاء وكيفية يمكن معالجتها، ونحدد الأخطاء اللي يستطيع المفسر الخاص بلغة برمجة بايثون تحديدها، وما هي الأخطاء التي لا يمكن تحديدها. مثلا متعارف عليه إن أنا مثلا بكتب اسم المتغير هنا x مثلا يساوي مثلا 1 plus 2، وباجي في السطر بعده بكتب print اطبع لي قيمة x، وبنفذ اضغط هنا run وينفذ اداني هنا القيمة 3 في الاوتبوت. هنا البرنامج تم بشكل سليم، لا يوجد اي اخطاء، لا يوجد اي مشكلة. لكن ماذا يحدث ان انا لو غيرت قيمة المتغير هنا x وغيرت المكان الخاص به واسندته للقيمة هنا مثلا 1 plus 2 يساوي x، هنا وضعت اسم الاوبريتور او المتغير ناحية اليمين والقيمة ناحية اليسار، نضغط run وننفذ اداني هنا syntax error cannot assign to operator، لا يمكن اسناد هذه القيمة لهذا المتغير x، وبالتالي يجب العودة مرة اخرى وكتابة المتغير ناحية اليسار والقيمة ناحية اليمين كما هو متعارف عليه. فالاخطاء السينتاكس ايرورز معناها اخطاء في شكل كتابة الجملة او الجرامر الخاص بالجملة حسب قواعد اللغة مكتوبة بشكل غير صحيح. هذا اول نوع من السينتاكس ايرورز، من الاخطاء الشكلية او الاخطاء الجرامرية في كتابة اللغة، اي لا تتبع اسلوب كتابة اللغة، ومن السهل اكتشافها ومعرفتها اثناء تنفيذ البرنامج، وبيظهر تحتها او اسفلها خط زجزاجي باللون الأحمر، وبالتالي يمكن إدراك هذا الخطأ ومعالجته أثناء كتابة البرنامج. هناك أخطاء أخرى هي اسمها الأخطاء المنطقية، والأخطاء المنطقية لا يمكن اكتشافها من خلال الكومبايلر، تكتب بشكل صحيح ولا يوجد بها سينتاكس ايرور، أخطاء شكلية ولكن تعطي نتائج غير صحيحة. يعني مثلا لو كتبت x مثلا تساوي 4 و y تساوي 2، وأنا هنا بقول z بتساوي x بلس y واقسم على 2، وأنا هنا غرضي إن أنا عايز أحصل على متوسط القيمتين، فبكتب هنا print اطبع ليا بين تنصيف the average المتوسط is، وباخد هنا كوما وبقول له خد المتوسط عبارة x او هنا z، نكتب z اللي هي حاصل قسمة x بلس y على 2، لان احنا عارفين المتوسط الحسابي هو عبارة عن مجموع القيم على عددها، فانا عندي هجمع القيمة x والقيمة y واقسمهم على 2 لان انا عندي عدد المتغيرات 2. نضغط ران ونشوف النتيجة. كتب لي هنا the average is 5، المتوسط هو 5. هل يا ترى النتيجة دي صحيحة؟ 4 زائد 2 يبقى مجموعهم 6، نقسم على 2 يبقى المفروض الناتج يكون 3. هنا حصل خطأ. الخطأ هنا هل هو خطأ سينتاكس ام خطأ لوجيكال؟ لا، هنا الخطأ لوجيكال. البرنامج مكتوب بشكل صحيح، سينتاكس مظبوط، طريقة كتابة الجملة مظبوطة، مفيش أي مشكلة، وبالتالي الكومبايلر لا يستطيع أن يكتشفها، والكومبايلر هنا
نفذ البرنامج بشكل سليم 100% وبدون أي مشاكل ولا أن يحدث هنا أي أخطاء. لكن هنا الخطأ لوجيكال منطقي، بمعنى أن 4 زائد 2 متوسطهم 3 وليست 5 كما أعطى هنا النتيجة the average is 5. وبالتالي يمكن معالجة هذا الخطأ من خلال المبرمج نفسه من خلال خبراته. فهنا بنكتب نصلح الكود ان z مفروض نجمع هنا x بلس y مع بعض، وهنا بترجع للأولويات الحسابية اللي المفروض بيعرفها المبرمج أثناء دراسته في البرمجة أو الخوارزميات، إن هنا لازم نجمع x مع y الأول، لأن هنا بدي أولوية هنا للقسمة قبل الجمع والطرح. وبالتالي هنا هجمع المتغير x على المتغير y أولا وأقسم على 2 وننفذ ونرى النتيجة. اداني هنا the average is 3 وهنا النتيجة صح. يبقى اللي حصل هنا ان انا عالجت الخطأ هذا بشكل منطقي، وبحسب النتائج الاول بالورقة والقلم، وبالتالي اجربها على البرنامج، ارى النتيجة التي افحص النتيجة او اقارن النتيجة التي يعطيها البرنامج بالنتائج المكتوبة او المسبقة على ورق بشكل يدوي. ان كانت النتائج صحيحة اذا هنا الإجابات المتوقعة منطقيا صحيحة. الغرض من هذا أن أوضح أن الأخطاء المنطقية لا يمكن اكتشافها من خلال البرنامج هينفذها بشكل صحيح، مفيش أي مشكلة، لكن النتيجة غير صحيحة. يبقى كلا الخطأ المنطقي يجب عليك معالجته، أنك بترجع تصلح في الأكواد تاني. أما الخطأ السينتاكس سهل أنه يكتشف وبترجع تصلح الأكواد مرة أخرى. لكن نرجع بقى لحاجة اسمها النيم ايرور. يعني مثلا أنا عندي هنا برنت، ده اسم الاسم ده عندي برنت، ده من الريزيرفد ووردز، من الكلمات المحجوزة لدى البرنامج. أنا مثلا هحذف هنا حرف التي ونشوف هنا ننفذ، اداني هنا نيم ايرور، خطأ. ايوه في النيم برنت. هنا قارن كلمة برنت بالكلمة المحجوزة عنده، وجد ان هنا برنت ناقصة حرف، فبالتالي يمكن معالجة هذا الخطأ او يمكن معالجة الخطأ. باجي هنا اكتب تراي واضغط كله واحدد من عند اكسل هنا واضغط تاب من لوحة المفاتيح بيضبط لي الاندنتيشن هنا، وبضغط هنا واخد اكتب عبارة اكسبت. هنا بعالج الخطأ واقول له اكتب لي لو لقيت هنا نيم ايرور، خطأ في النيم، واديني هنا برنت اطبع لي ونكتب ان فيه نيم ايرور. ننفذ نضغط ران، قال لي فيه نيم ايرور، في عندك خطأ هنا في اسم كلمة محجوزة. ممكن ايضا ان انا اكتب هنا برنت بشكل صحيح، ولكن اكتب اسم متغير مش موجود. يعني انا بقول له هنا برنت اطبع لي مثلا حرف الدبليو. هل حرف الدبليو موجود ضمن المتغيرات؟ هل هذا الاسم موجود؟ نرى ادانا ايضا نيم ايرور، مع العلم ان انا كتبت الكلمة المحجوزة صح، لكن كتبت اسم متغير ليس موجود ضمن قائمة المتغيرات الموجودة عنده في البرنامج، اداني نيم ايرور. ده كان معالجة خطأ نيم ايرور، ان انا بكتب تراي وبكتب اكسبت. تراي بكتب هنا الاكواد اللي المفروض ينفذها والمتوقع ان يظهر منها اخطاء، اما اكسبت بكتب هنا من خلالها معالجة الخطأ هيكون ازاي، فبكتب هنا نيم ايرور. ده كان بالنسبة للخطأ اللي هو نيم ايرور. نلجأ تاني لنوع من الاخطاء. انا مثلا عندي x بتساوي مثلا 6 و y بتساوي 2، واجي هنا برنت اطبع لي قيمة x
تتقسم على y. اطبع لي قيمة x مقسومة على y ونفذ. اداني هنا القيمة 3. 6 على 2 تديني 3. النتيجة هنا صح، لا يوجد اي مشكلة. لكن لو انا جيت هنا على y، طبعا احنا بنسمي هنا الاكس ده النوميريتور وواي ده الدينومينيتور اللي هو المقام. ده البسط وده المقام. لو جعلت المقام 0 هنا، نضغط ران وننفذ. كما نرى اداني هنا عشان هنا 0 ديفيجن ايرور، خطأ في قسمة الناتج على 0. ديفيجن باي 0 قال لي انت هنا قسمت على 0. اداني هنا ايرور، خطأ. هل يمكن معالجة هذا الخطأ؟ نعم يمكن معالجة هذا الخطأ. باجي فوق هنا في السطر الاول هنا مثلا اكتب تراي، جرب، واضغط كله، واجي على العبارات ديت هنا احددها ونضغط تاب من لوحة المفاتيح يحركها ليا، يعمل الاندنتيشن مظبوط. ونيجي هنا ونكتب مسافة الخطأ اكسبت، استثناء عندي هنا، ونشوف هنا الاستثناء اسمه ايه؟ زيرو ديفيجن ايرور. فهنا بكتب خطأ زيرو ديفيجن ايرور وناخد كله ونكتب هنا برنت، اطبع ليا، وناخد كوتيشن مارك ونكتب له the denominator should be equal 0. بأن المقام لا يجب أن يساوي 0. ننفذ ونشوف. كليك ران، نجد أنه هنا نفذ الكود بشكل صحيح وتفادى الخطأ، وكتب لي المسج، الرسالة اللي أنا كتبتها هنا accept 0 division. هنا استاد الخطأ وعارف أن الخطأ هنا 0 division، وطبع لي الرسالة وتم معالجته. لو لم أكتب هذا الاكسبت، هذه الجملة، سينتج عنه ان البرنامج يتوقف بشكل مفاجئ وبشكل غير متوقع، وهيكون امر محبط للمستخدم. ده بالنسبة لخطأ زيرو ديفيجن ايرور، خطأ القسمة على الصفر. ايضا يمكن عمل عبارة تأكيدية: هل هذا المقام يساوي صفر؟ ممكن اعيد كتابة البرنامج بشكل اخر. يعني مثلا احذف هنا، احذف كل ده واكتب مثلا x بتساوي 5، y تساوي 2. هنا اقول له assert، اكد لي بان y لا تساوي 0. اتاكد لي ان y دي لا تساوي 0. ونديه هنا عبارة نقول له أكد ليا على كوتيشن مارك، ونقول له y should be greater أو should be أو y shouldn't be equal 0. ادينا عبارة تأكيدية هنا بأن ال y لا يجب انها تساوي 0 equal 0. بعد كده انا باجي في العبارة اللي بعدها واكتب مثلا z بتساوي x مقسومة على y. برنت، اطبع لي قيمة z لنرى النتيجة. نفذ. هنا اخد 5 اللي هي في x و2 اللي هي في y، وقسم x على y واداني برنت z. طبعا هو مر على عبارة assert، تأكد ان y لا تساوي 0. تأكد ان y هنا لا تساوي 0. هو فعلا تأكد ان هي لا تساوي 0، وهنا العبارة كانت true، وبالتالي لم يلتفت الى هذه الرسالة. لكن ماذا يحدث لو انا غيرت القيمة المقام هنا وجعلتها 0. ننفذ ونرى النتيجة. اداني هنا خطأ اسمه assertion error، اللي هي التأكيد خطأ. حصل خطأ هنا، فيجب ان انا اصطاد هذا الخطأ، وكتب لي هنا you shouldn't why shouldn't be equal
0 وكتب لي المسج اللي انا وضعتها هنا. طيب لو سبت البرنامج بالشكل ده او الكود في البرنامج بالشكل ده، البرنامج سيتوقف بشكل مفاجئ ايضا ويحدث خطأ. يجب علي ان اصطاد هذا الخطأ او اصنع مصيدة لهذا الخطأ. فبتجه لبداية الكود هنا وبكتب هنا تراي وبضغط كولوم وبحدد المنطقة دي كده ونضغط تاب من لوحة المفاتيح ونضغط هنا انتر ونرجع من اول السطر ونقول له اكسبت. خد عندك استثناء والاستثناء ده اسمه assertion error. هنا الاسيرشن ايرور انا سابق في عبارة assertion هنا كتبت مسج، المسج دي انا عايزها تظهر فاكتب هنا as message. خد عندك دي كمسج. هنا هياخد العبارة التكست اللي انا كتبته هنا في عبارة assertion هنا كمسج وبعدها نكتب عبارة print اطبع ليا message. هنا اصطدت الخطأ بعبارة accept وعرفت نوع الخطأ هنا الاسيرشن ايرور as message وبرنت ليا برنت مسج. نضغط رن ونرى النتيجة. نرى هنا تفادى عملية التوقف المفاجئ ولم يعطي رسالة هنا باللون الأحمر وكتب لي المسج why shouldn't be equal 0 why shouldn't be equal 0 وبالتالي اصطدت الخطأ هنا بدون أي مشاكل ولن يتوقف البرنامج بشكل مفاجئ. ده كان بالنسبة لمعالجة مجموعة من الأخطاء. في خطأ دايما يحدث برضو خطأ اسمه overflow اللي هي القيمة اللي هي بتكون كتيرة على المتغير جدا جدا وبينتج عنها overflow قيمة متزايدة. يعني مثلا هنا بكتب مثلا import math. هنا استورد المكتبة الرياضيات او العبارات الرياضية ومثلا بقول له A المتغير A بيساوي math دوت accept مثلا 1 وباجي هنا اقول له print اطبع لي A اطبع لي القيمة A او المتغير A. نفذ. طبعا ليها قيمة المتغير 2.7. هنا طبعا دي دالة أسية. أنا لو كتبت 1 معناها 1 هنا بيدوله هنا الأس في الدالة اللوغاريتمية بيلاقي هنا 2.7 هذه القيمة. طب لو اديته 10 هنا ننفذ اداني هنا القيمة دي ظهرت بشكل صحيح. طب لو اديته هنا 100 اداني هنا هذا الرقم ورقم كبير جدا. طب لو اديته هنا 1000 اداني هنا خطأ overflow. ده كان خطأ overflow زيادة في القيمة mass range error خطأ أعلى جدا من الدالة الرياضية هنا. فبالتالي يجب ان انا اعالج مثل هذا الخطأ. اعالجه ازاي؟ ان انا بطلع هنا فوق هنا وايضا اصنع له مصيدة اخطاء فبكتب هنا try وباجي للمنطقة دي كده واضغط تاب من لوحة المفاتيح زي ما احنا عرفنا وبنيجي هنا نرجع من اول السطر ونقول له accept. استاذ خطأ هنا الخطأ ده اسمه overflow error وهنا فولو وهنا print اطبع لي مثلا رسالة اقول له the number الرقم هنا is too large كبير جدا. ننفذ ونرى هنا استاد الخطأ وكتب لي the number is too large. ده كان بالنسبة ايضا لمعالجة نوع من خطأ اسمه overflow. هنا عايزين نعرف او شخص يتساءل ما هي انواع الاخطاء اللي ممكن تظهر عندي. هقول لك دلوقتي على انواع الاخطاء لكن هقول لك على ملحوظة. لا تكتب مصيدة الاخطاء اثناء عملية تطوير البرنامج، يعني اثناء مرحلة كتابة الاكواد تجنب كتابة مصيدة الاخطاء لكي تعرف او تنقي البرنامج من الاخطاء بقدر الامكان، تعمل عملية ديباجنج. اما مصادر الاخطاء بتكون في المرحلة الاخيرة قبل ما تسلم البرنامج للمستخدم. ليه؟ لكي تتوقف او لكي توقف عملية التوقف المفاجئ للبرنامج.
أما لو كتبت مصادر الأخطاء من البداية فلا يمكن لك أن تكتشف كثير من الأخطاء. ودي دايما من عادتنا كمبرمجين إن بنترك الأخطاء كما هي خام لكي نراها ونعالجها من خلال الأكواد، وفي آخر مرحلة بنكتب مصايد الأخطاء حتى نتجنب التوقف المفاجئ للبرنامج. طيب سؤال: ما هي أنواع الأخطاء المحتمل أن نجدها في برمجة بايثون؟ في الحقيقة أن هناك مجموعة أخطاء يمكن أن أرصد البعض منها، وهي built-in exceptions in Python, assertion error, attribute error, end of file error, floating point error, generator exit, import error, index error, key error, keyboard interrupt, memory error, name error, not implemented error, OS error, overflow error, reference error, runtime error, stop iteration, syntax error, indentation error, tab error, system error, system exit, type error, unbound local error, Unicode error, Unicode encode error, Unicode decode error, Unicode translator error, value error, zero division error. إن شاء الله من خلال كتابة المشاريع والأكواد سنتعرف على كيفية معالجة كل هذه الأخطاء وصنع مصيدة لها لتجنب توقف البرنامج بشكل محبط أو بشكل مفاجئ أمام المستخدم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.